فطومه، تعاي جدو، تعاي حبيبي، على كيف توقعين. عافية البيت، عافية الحباب. فطومه، هذا ماما وين؟ فوق دا تشتغل. جاي تشتغل؟ زين، انا حاشتري لك واجي. جدو، مو تفتحين الباب، مو تطلعين، زين؟ يلا روح ساعد ماما على ما اشتري واجيك. يلا. جدو هسه وين صار؟ خاف صار بي شي. وين صار؟ سوى وينه؟ وين صار؟ وين جدو؟ وين جدو؟ خاف صار بي شغلة. قال انا راح اروح اشتري لك وجه. هاي شو تسوي هنا؟ ها؟ شو تسوي هنا؟ صار ساعة وين كنت؟ ماما تجي بك انت بالشارع؟ ما تدري، شلون طلع عندك؟ يلا تعال وياي، امشي. امشي. شلون تطبين؟ شلون؟ ما تجي بالشارع، شلون بالشارع؟ يلا. يلا طب. امشي للبيت، للبيت، جوا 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 جوا. تعال تعال، لا تلحي، لا تلحي، تعال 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 نايم، تعال خلينا نقعد، تعال تعال هنا، اقعد يمي. جدو، اولا انا صرت رجال كبير واعتذر لان نسيت انه الباب لازم المفروض اسدها واطلع، فعفتها مفتوحه. زين، النقطة الثانية، انت المفروض من عندك تقول لي ماما، تقول لها ماما انا حروح اشوف جدو، سمحي لي لو ما سمحي لي، اذا ما سمحتك شلون طلعين وحيلك بدون علم ماما؟ زين، النقطة الثالثة يا فطومة، هذا الشارع تفوت به سيارات جدو. زين حبيبي، حيوانات مؤذية، عرباين. زين، انت طلع لك حيوان مؤذي، زين سيارة وماشي على سرعتها، واحد راكب دراجة وضربك، ما يصير. زين جدو، المفروض انت شو تسوين؟ ما تطلعين الا ويا ماما او بابا او جدو، زين على مود ما تعورين. زين جدو، فهمنا؟ مرة ثانية راح اجيها ازعل عليك. وهسه تجين بحضن جدو. جدو انا غلطانة، ما ادري، بعد ما اعيدها. بعد جدو حبيبتي، انا اخاف عليك، اخاف عليك جدو، لا تطلعين بعد بالشارع وحيلك. حبيباتي الغلطانة.